السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم غادي نوجدوا طويجين بالسمان، اي طائر السمان. الصراحة كيجي طويجين رائع، مذاق غزال، لذيذ الصراحة. اول حاجة باش نحضروا التتبيله، الصراحة اللي كتعطيه مذاق زوين، كنحتاجو عندي هنا معلقه صغيرة ديال الخرقوم، عندي معلقه صغيرة ديال سكينجبير، وراس معلقه او نص معلقه ديال التحميره، انا ما كنكثرهاش. عندي ايضا الملح، ما تكثروش الملح لانه غنديروا السمن. عندي ايضا راس معلقه ديال البزار والثومه. صافي كنخلطوا هاد المكونات، هاد النوع، هاد العطريه هادي. وعندي ايضا السمن تقريبا واحد نصف ملعقة، قزبور ومعدنوس اللي قطعتهم هكا بهذا الشكل. وعندي ايضا واحد تقريبا معلقه كبيرة ديال زيت الزيتون، ونصف كاس ديال الماء اللي باش غنخلط هاد العطريه. وبالنسبة للسمان راه غسلته مزيان بالملحه والحامض من قبل، وخليته هكا يترقد في داك الحامض تقريبا واحد ساعة، عاد استغسلته وخليته ينشف، عاد غندوزو نديرو التتبيله. وهنا كما كتشوفوا معايا راني حاولت نثقب هكا الصدر ديال السمان باش التتبيله او العطريه كتدخل مزيان للحم. صافي وكيجي الصراحة زوين، وكنستمر بهذا الشكل حتى نكمل كاع هكا السمن اللي عندي، ندير ليه دوك التتبيله كما قلت لكم، ونخليه على الاقل واحد ساعة او ساعتين. انا راه درتو شوية هكا بكري، صافي وخليته على خاطرو حتى بغيت ننصب. وعندي هنا في طاجين كندير شوية ديال البصله في الاول هكا، ونزيد ليها واحد شوية ديال الزيت، وصافي نخلي البصله ديالي تشحر مزيان. وهنا كما كتشوفوا راه البصله صافي بدات كتشحر، عاد صافي كنحط داك السمان. وبالنسبة للعطريه اللي بقات ليا هنا راني زدت ليها شوية ديال الماء، صافي وكبيتها هكا فوق داك السمان. وايضا واحد طريف ديال الحامض مصير اللي حطيته هكا الوسط، الصراحة حتى هو كيطلق مذاق رائع. وكنزيد البصله اللي قطعتها هكا شرائح، صافي. وعندي هنا شوية ديال الزعفران اللي درت ليه المطايب وخليته يترقد على خاطره، عادة كنزيدو من فوق الطاجين في الاخير. صافي كنمرقو هكا غير بداك الزعفران، ما كنزيدلوش كاع الماء من بعد. صافي كنحطو على النار اللي تكون مهيله ونخليه يطلق داك الماء بوحدو. الصراحة كتجي هكا المريقه ديالو بنينه. زدت ايضا هنا شوية ديال الزبيب، صراحة كيجي الزبيب والبصله في هاد الطويجين كتجي رائعة. وهنا راني صافي تقريبا الطويجين وجد، قلبت هكا اللحم طاب. وهذا هو الطويجين ديالنا ديال اليوم بالسمان، مختلف شوية، كيجي الصراحة بنين، مذاق رائع. نتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم، ما تنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على اللايك، وشهيه طيبة. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.